سلام بنات، مرحبا بكم، مرحبا بيا معاكم في فيديو جديدة لليوم. كيما على بالكم وكالعادة ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو بخير وصحة وعافيه يا رب. جيتكم اليوم بتحضيرات اللحم لرمضان. كيما على بالكم يعني البنات كيما راكم تشوفوا هنايا يعني عندي لحوم يعني تاع رمضان، لكن هذه الكمية كامل كاينين صوالح حيشدوا لي دوك يعني نشرح لكم كلش. كيما راكم تشوفوا هنايا يعني حاولت اني نقتصد، حاولت اني ما نبذرش، حاولت اني ناكل من كل حاجة لكن ما نبذرش. يعني بسم الله اللهم بارك ما شاء الله، العقوبة لكل واحدة والعقوبة اللي ما عندهاش تاكل. ما كاش رمضان هذا ما كاش اللي ما ياكلش، الفقير ياكل الغني ياكل. المهم نبداو على بركة الله. كيما راكم تشوفوا عندي هنايا يعني نبدا ب la viande hachée. كانت عندي كمية، عندي هذه الكمية وكانت عندي هذه الكمية اللي راكم تشوفوا فيها هنايا. voilà كيما راكم تشوفوا هذه la viande hachée يعني اللحم الاحمر. كيما راكم تشوفوا في الكمية هذه في الكاميرا تبان لكم بزاف لكن ماهيش بزاف البنات. كيما راكم تشوفوا في هذه الكمية يعني حابة نخدم بها البوراك تاع رمضان. انا يا وحده يا البنات ما نقدرش، ما نكذبش عليكم، ما نقدرش كل عشية ندير البوراك، ما نقدرش ندير كل عشية بوراك. يعني من عاداتي اني نخدم البوراك لمدة معينة. دوك انا ما على باليش هذه الكمية تخرج لي 20 حبه ولا تخرجني كيما راكم تشوفوا هذه راح نزكيها بصوالح واحد اخرين. يعني راح نزيد نزكيها بالبطاطا، بالطوماطيش، نزيد ندير لها زيتون، نزيد البصل، الثوم، نزيد ندير بزاف صوالح في البوراك تاعي باش ما تخرجليش غير ال viande hachée. يعني حقيقة انا هذه الكمية كيما راكم تشوفوا تبان لكم بزاف لكن ما راهيش بزاف البنات. ها ما هي ما عارفه علاش تبان لكم بزاف في الكاميرا. المهم عندي هذه الكمية ندير بها البوراك تاعي، على باليش راح نكونجليها parce que راح نخدم بها البوراك ونوري لكم ان شاء الله. نكملوا مع ال viande hachée البنات. هنايا هذه الكمية عندي هذه الكمية كما قلت لكم راني قسمتها على زوج. شريت ال viande hachée قسمتها هذه تاع البوراك وقسمتها هذه تاع ما على باليش واش نديرها البنات. هذه ما على باليش واش نديرها، هذه بالك نديرها طاجين فرماج، بالك ندير كاش une quiche avec الخضرة وهذوك صوالح ونزيد معاها. يعني هذا واش راكم تشوفوا هنايا راني نزكي معاهم، يعني jamais نروح نحط هكذا ونروح نطيبها، دائما نزكيها معاهم. اي البنات هنايا la troisième كيما قلت لكم كاينه هذه وكاينه هذه، و la troisième يا البنات درتها des boulettes هكذا باش ندير بها الدولمه، ندير بها par exemple طاجين، les طاجين ندير بها. مهم نقسمها كيما الكمية هذه. اني غير يعني انايا في داري كاينه غير انا وراجلي، ما عنديش ولادي، ما عنديش يعني، لكن هنايا ما نبذرش، يعني انا ما نبذرش البنات. هذه الكمية نقسمها على زوج، نقسمها هكذا على زوج، كاينه هذه الكمية كاينه هذه الكمية. ما رانيش نقول كاينين الناس هذه الكمية ياكلوها في بزاف، لكن انا ما نبغيش التبذير البنات. انا pour moi هذه لو كان ناكلها directe تبذير. الدنيا راهي غالات، الدنيا ما راهيش ترحم دوكا. يعني الحمد لله كاينين الناس ماهمش ياكلوا في اللحم، الحمد لله ربي عطاني القدرة وشريت، نحتفظ بالشي اللي عندي والحمد لله. كيما راكم تشوفوا هنايا كملنا مع ال viande hachée، يعني قسمتها هكذا وهكذا وهكذا. هنايا ندورو لل poulet تاعنا. كيما راكم تشوفوا هنايا البنات شريت ال poulet، شريت escalope de poulet. انا واحدة من عشاق les escalopes البنات، les escalopes انا عاشقه les escalopes. ايا في كل sachet درت زوج حتى ثلاثة اسكالوب، ولي درت زوج كي l'escalope يكون شوية كبير حطيت زوج، كي يكون l'escalope شوية صغير حطيت ثلاثة. هيا كيما راكم تشوفوا، شوفوا شحال خرجت لي واحد ما شاء الله. شوفوا خرجوا لي ثلاثة، لكن ما شاء الله يعني هذا نديرها على ثلاث خطرات كما راكم تشوفوا، على ثلاث خطرات. هيا خطره ننوع، خطره ندير هذه، خطره ندير هذه، خطره هذه، خطره هذه. هيا هذا يقعد لي مده. هذا بالك ما نطيبوش خلاص في البداية تاع رمضان، وبالك نطيبوه في بداية رمضان. يعني المهم هذا يقعد لي ثلاث خطرات، هذا يقعد لي زوج خطرات، هذا يقعد لي ثلاث خطرات، وهذا تاع البوراك اللي حيقعد لي مده طويلة. يعني لازم ديروا حسابكم البنات، ما فيهاش الحساب، لازم في الدنيا هذه لازم الحساب. اللحم ورمضان، surtout رمضان. اللحم لازم تقسموا وقتكم وتقسموا دراهمكم وتقسموا كلش تاعكم في رمضان. لازم التقسيم، رمضان ماهوش كيساير الايام ويدي بزاف اللحم. هيا هنايا شريت les cuisses البنات، كاينين بنات يستعملوا les cuisses في les plats وكذا، لكن انا يعني ما شريتش باش نستعملهم في les plats pour l'instant انا ما شريتش، يعني الخطرة هذه شريت باش نديرهم في ال four. انا راني نقول نديرهم في ال four، لكن ممكن نبدل رايي ونديرهم في les plats، يعني الله اعلم. انا حبيت نديرهم في ال four، ويعني بلا ما ننساو البنات هنايا راني دايرة خمسة، هذه ماشي les cuisses، عفوا هذو les pilons، هذو ماشي les cuisses. les cuisses كي يكونوا فيهم هاني هذاك العفسة هكذا كبيرة. هيا هذو les pilons قلت نديرهم نزكيهم مع الروز ولا وندخلهم في ال four، نطيبهم في ال four. لكن ما بلا ما ننساو البنات باللي هذو يصغاروا بزاف. هيا دوك انايا قلت هذو يا اما نديرهم في ال four يا اما نديرهم في plat، ما على باليش. اذا درتهم في plat راني ندير زوج وثلاثة نقسمهم، ما نديرش خمسة direct في plat، parce que كما قلت لكم راني غير انا والزوج الكريم. هيا اذا درت plat راني نقسمهم على هكذا في النص، زوج نديرهم وحدهم، ثلاثة نديرهم وحدهم. اذا درتهم في ال four نلوحهم هكذا في ال four وخلاص، فيها بركة. نكملوا مع ال poulet تاعنا البنات. هنايا عندي les petits morceaux، les petits dés تاع ال poulet تاعي. هنايا واش ندير به؟ ندير به les plats تاعي كل خطره كيفاش. هيا عندي هاد ال sachet فيها غير شوية البنات، هاد ال sachet فيها غير شوية كيما راكم تشوفوا، فيهاش بزاف، يعني ما راهيش معمره خلاص. شوف ما راهيش كاع معمره، شوف ما راهيش معمره، فيها غير شوية. هيا هذه واش ندير بها؟ هذه بالك ندير بها بيتزا من الفوق، نحط لها هذه، ولا ندير les mini pizzas ندير هذه، ولا ندير une petite quiche فيها la pâte لداخل نحط فيها هذه. هيا هذه la petite somme، هذه une somme صغيرة، يعني ما ديرليش le plat كما راكم شايفين. هيا هنايا ما شاء الله شوفوا هنايا عمرت ال sachet، هنايا عمرت ال sachet، عمرت الساشيات هادو خرجوا لي زوج كما راكم تشوفوا، خرجوا لي زوج معمرين. هادو ندير بهم les plats تاعي كما قلت لكم، راني غير انا والزوج، ونعاودها ونقولها معناتها ما كان لاه نخسر ونفزد ونعمر وندير. هيا قلت لكم مال هادو يقعدوا لي 3 ايام، هادو يقعدوا لي 3 ايام، هادو يقعدوا لي يا اما نهار يا اما زوج ايام، كيف كيف 3 ايام زوج ايام. والبوراك يقعد لي مده طويلة. imaginez هاد اللحم لو كان نجيريه bien كيفاش راح يخرج لي ما شاء الله. ندخلوا في اللحم الاحمر كيما راكم تشوفوا، على بالكم بلي كامل نديروا الشربه، يعني انا ما نديرش الشربه البنات، انا ندير حريره. يعني انا ماشي في ولايتي ما نديروش حريره، لكن انا نحب الحريره، انا انسانه نحب الحريره، وتحية للناس اللي يحبوا الحريره وكتبوا لي في commentaire نتوما واش تبغيو. هيا قلت لكم مال الحريره البنات واش ندير فيها؟ نطيب بها، نطيبها بالخضره وكذا وتشيشه ولا ما علاباليش واش يقولوا له، المرمز ولا ما علاباليش واش يقولوا له، ولا الفريك، انا نقولوا الفريك. ايا واش ندير؟ ماشي نروح نجيب انايا هذه complet نطيب نرميها لداخل كي اللحم، لا لا البنات، كاين قيس نديرو، عندي قيس نمشي بيه انا وراجلي. كما قلت لكم رانا شوية، ما رانا غير زوج، هيا ما كان وما نحبوش ناكلو اللحم بزاف في الشربه. الشربه حنا نحبو يكون فيها الخضرة، هيا معناتها نرحي معاها الخضرة بزاف. المهم نشارككم ان شاء الله كيما راكم تشوفوا هنايا. ايام ما درت les morceaux غير صغار كيما راكم تشوفوا، les morceaux vraiment غير صغار غير صغار. شوفوا les morceaux، انا ال boucherie عطاهم لي شوية كبار، زدت قطعتهم على زوج، زدت قطعتهم على زوج. شوفوا ال sachet ما فيهاش بزاف، عفوا ال sachet ما فيهاش خلاص بزاف، فيها غير شوية. هذه نرميها نقلي بيها، هذا تكفي largement. شوفي تكفي علاه الخسارة؟ علاه دوك تقولوا له انتو تقولوا لي ماشي بزاف وشنو هذا الشويه. انا pour moi في رمضان في كل حاجة فيها لحم، شوربة فيها لحم، ال deuxième plat يعني en général deuxième plat راهو لحم en général deuxième plat. راني قلت لكم هذا في ال four، راني قلت لكم ندير طاجين الزيتون بهذا، راني قلت لكم حال الاخرى كباب بهذا، كباب لا لا كباب بهذا ولا بهذا. هيا عندي les escalopes نديرهم الله الله ب la chapelure. هيا مالا دايما كاين اللحم، علاش وين نروح ندير اللحم؟ لا لا في الشوربة تاعي غير هذا ال sachet، يعني الحمد لله الحمد لله اني قادرة نشري اكثر، لكن مانيش باغية التبذير. الشوربة انا يا البنات نديرها على زوج حتى نديرها على زوج 3 ايام. الشربه نديرها 2 3 ايام. و deuxième plat ça dépend، deuxième plat منين داك كي ندير مثلا هذا في ال four معناتها نكملوه في نهار، الغدوه هذيك لازم نعاود ندير. بصح اذا مثلا درت دولمه ولا تقعد لي على 2 ايام. هيا مالا قلت لكم شوفوا ما شاء الله. دوك انا par exemple نقول على 2 ايام شربه، كل 2 ايام، احسبوا معايا، كل 2 ايام ندير شربه الحريره. هي عندي شوية لحم. واخيرا عندي هاد les côtelettes، يعني les côtelettes شوية اللحم تاعهم شوية عاصي. ايا كاينين خمسة صغار، هاهم خمسة صغار البنات، شوف خمسة صغار. هذه واش قلت ندير بيهم؟ هذو قلت ندخلهم في ال four. هذو كيما راهم بصح يصغاروا البنات، الحوايج هذو وهذو يصغاروا يولوا ما فيهم والو، وهذو اغلبيتهم شحم والعظم. شوفوا غير شحم والعظم، شوف يعني اغلبهم الشحم والعظم ما فيهمش، ها فيهم غير شوية اللحم اللي راكم تشوفوا فيه هنايا. هيا دوك يطيبوا، راكو على بالكم يعني كامل تعرفوا les côtelettes. هيا ما قلت لكم هذا ندخلوه في ال four ونطيب به خطره واحده. هذه هي، وكما راكم تشوفوا فيهم راهم صغار، يعني هاي ليك ال côtelette، هذه هي ال côtelette البنات، كوتليطه كوتليطه برك ماهيش côtelette، كوتليطه راهي هنايا شوفوها قد منها بويا. المهم هذه هي البنات، وان شاء الله يعني تكونوا ديتوا فكرة من عندي، وما يعني حاولوا كيفاش بالشي اللي عندكم تكونوا قانوعين البنات، اقنعوا بالشي اللي عندكم، وحاولوا اذا عندكم كيلو تاع viande hachée وما عندكمش les moyens، حاولوا هذاك الكيلو تقسميه، ديري بيه par exemple deuxième plat تاعك تقسميه على 6 خطرات، تقسميه كيلو viande hachée 6 ولا 7 خطرات اذا الا ما عندكش les moyens. لكن شوفوا كيما انايا هنايا شريت ال viande hachée قسمتها للبوراك اللي راح يقعد لي مده طويلة ما شاء الله، قسمتها هذا اللي حندير به 2 خطرات، وقسمتها هذا اللي حندير به 3 fois. البنات هنايا يعني باستثناء نخرج على التقسيم تاعي اذا جاوني ضياف راح نخرج على التقسيم تاعي complètement. يعني الا جاوني ضياف راح نرفد 2 ولا 3 ساشيات direct تاع اللحم. اذا جاوني ضياف راح نرفد direct هذه وحدها. اذا جاوني ضياف راني راح نرفد زوج هكذا ولا بالك في ثلاثه، ça dépend. اذا جاوني ضياف راح نرفد هكذا direct زوج هكذا direct، parce que كي يكونوا عندك ضياف ماشي كيما تكوني براسك ومع راجلك ومع وليداتك. مع وليداتك surtout كي يكونوا صغار راكي تقدري تتحكمي، parce que الولاد صغار ما ياكلوش بزاف، هي تنبشي منا ومنا. المهم انا حبيت يعني نعطي يعني كيفاش نقولوا لها همسه. كاينين اللي يقول لك انتيا وراكي شاريه الخير هذا كامل وراكي تهضري. البنات كاينين الناس هذا الشيء والو، كاينين الناس هذا الشيء عندهم والو. واش شريت انايا بالنسبة ليهم ما كانش كاع. كاينين الناس يشرو ب5 كيلو viande hachée، كاينين الناس يشرو ب5 كيلو هكذا، كاينين الناس يشرو 10 كيلو تاع الدجاج، هيا يقعدوا يضربوا. لكن كل واحد les moyens تاعو، كل واحد كيفاش باغي يجيري حياته. المهم وكاينين الناس اللي ما عندهمش خلاص يا ربي يلحقوا يشرو شوية كيما هكا les cuisses، هذا ما كان. هذو les pilons، هذو les pilons ماشي les cuisses. المهم البنات ان شاء الله la vidéo هذه تكون لقاتكم بخير وصحة وعافيه يا رب، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى. وكتبوا لي في les commentaires اذا فدتكم واستفدتوا من عندي يعني بالنصائح اللي مديتها. نتلاقاو في فيديوهات اخرى. السلام عليكم، bye bye البنات.